أبو حسين، أنت وأنا الشيخ منصور واللي يتابعونا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أعظم أمانيهم حسن الخاتمة. صحيح. صح ولا لا؟ الله بل قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء. سبحان الله. بالصدقة. سبحان الله. الله عز وجل يقول: إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. والله لما سمعت هذه الآية سألت نفسي: من نحن حتى نقرض الله؟ الله عز وجل يعتبرك أنت يا مسلم لما تنفق على هذا المسكين كأنك قرضته، الثمرة أن الله سيضاعف لك مالك. لما نزل جبريل في بداية الوحي على الرسول صلى الله عليه وسلم منظر مرعب مفزع للرسول صلى الله عليه وسلم، نزل لخديجة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم خايف، قال لها: شفت كان الرسول صلى الله عليه وسلم مرعوب يرتجف من شدة الرعب. قالت له: كلا والله لن يخزيك الله إنك لتعين على نوائب الحق وتعدم وتحمل المسكين وتفعل. سبحان الله. أهل الجنة من أعمالهم أنهم ينفقون. النبي صلى الله عليه وسلم وقف وقال: يا أيها الناس افشوا السلام وصلوا الأرحام وأطعموا الطعام. يا سلام. وصلوا بالليل والناس نيام تدخلون جنة ربكم بسلام.